نخش بقى على الفصل التاني، والفصل اللي هو فيه حاجات وحوارات اللي انت تخش تعمل انهي مسار، هتلعب ايه كده. فانا اقول لك احسن حاجة تعملها وهتظبط معاك، وانا عملتها وهتاخد فيها توكن درافت وجواهر وكل حاجة. اول حاجة هتلعب اللي هي المباراة الارهاق الواحد، اللي هي تزود ارهاق واحد. بعد كده المباراة اللي هي فيها ارهاق اتنين، اللي هي بتلعب قدام امريكا كده. وبعد كده المباراة الارهاق زائد 4. كده انت هتكون جمعت في الارهاق 7. هتكون جمعت 7، فانت عشان تعرف تكمل هتدوس على اللي هي الخطاف ديت. خلي بالك الخطاف ديت لو انت متعرفهاش، فهي لعبة اللي انت بتقعد تقلب الورق وتجيب ورق حاجتين زي بعض فبيروحوا. كل ما بتقعد تقلب تجيب حاجتين زي بعض ويروحوا، وبيكون دقيقة معاك والبتاعة كتيرة. فانت لازم تخلي بالك اول ما بتعملها. بتنزل بعد كده بقى، يعني ما تكملش في المسار تاني، لا تنزل وتلعب اللي هي الماتش ديت اللي بتزود ارهاق، زائد ارهاق 2. وديت بقى انت وحظك، ممكن تزود لك ممكن تنقص لك انت وحظك. وبعد كده تلعب الماتش، هتاخد عليها ترقية تصنيف، وتلعب هنا هتاخد عليها نقاط قبعة كتير وتوكن قسيم الدرافت. وبعد كده بقى تبقى تلعب اللي هي فيها 300 جوهرة دي. فانا هوريكم، احط لكم صورة دلوقتي هوريكم الشرح ليها تعرفوا تعملوها بكل سهولة يعني. وما تدوسوش على اعادة الشحن، لو خلصتوا ما تدوسوش على اعادة الشحن، سيبوها كده لما تخلص البتاع خالص وتكون خلصت انت دوس اعادة الشحن. هيقول لك مثلا ايه الصفوف اللي انت عملتها مقفولة، تروح جاي تلعب في الصف اللي تحت وعادي تمام.